السلام عليكم les clients تاعنا، مرحبا بكم كما العادة عند محل بوتيك حسنه في سطيف. اليوم ان شاء الله فيديو ان شاء الله راح يكون على البلوزة الوهراني. درنا لكم collection les modèles مخلطين، ال prix راح يكون 2,900,000. Voilà promotion شابه بربي ان شاء الله كامل تلبسوا ان شاء الله تعرسوا وزيان السعد ان شاء الله وربي يهنيكم. Bon les tailles كاينين متوفرين من 38 حتى ل 48 على حساب ال modèle، parce que كيما العادة البلايص تاعنا فيهم لاستيك. التوصيل راح ندير لكم la livraison gratuite من عند المحل، ونزيد لكم parure cadeau من la maison. Bon بسم الله نبداوكم على بركة الله ب les modèles واش كاينين واش حطيت لكم اليوم ان شاء الله. Voilà كاينه هذه عندك تاع السمق، هذه المعدسة، هذه جاية ب les couleurs multicouleurs، صدر كيما العادة بالحر كيما راكي تشوفي الاخت. شوفوا الله يبارك، ها الخدمة الكتان السمق حاجة ما شاء الله الله يبارك فيها. هذه trois couleurs، كاينه هذه بال rose، كاينه عندك هذه بال gris. Voilà شوفوا الزر تاعها هذيك كيفاش جاي شاب الله يبارك. ها شوفي الله يبارك الزر تاعها خدمة كيما العادة بالحر باذن الله. واللي تحب تاني سخاب كاين عندنا سخاب تاني les couleurs متوفرين. Troisième couleur كاينه هذه عندك في ال rose. Voilà violet rose كيما شوفوا. هادو اللي يحبوا هنا هادو العفايس هادو كاينين متوفرين تاني في بعض الصدوره. La couleur هذه تاني شابه خدمة كيما العادة بربي ان شاء الله فينه. نروحوا deuxième modèle كيف كيف نفس ال prix، وكل هادو قلنا لكم ال prix 2,900,000. هاي كاينه هذه عندك في ال vert d'eau. Voilà هذه جاية في الكافيار، كاين عندك هذه في ال bleu كيف كيف ديما كيما العادة صدر بربي ان شاء الله في الحر حاجة ربي يبارك باذن الله. Voilà كاينه عندك هذه في تيل travaillé كيف كيف 2,900,000، 2,900,000. قماشة في تيل travaillé مخدوم perlé حاجة ربي يبارك. La couleur كاينه فيها هكذا، وكاين عندك هذه في ال vert d'eau فيها deux couleurs كيف كيف ال prix 2,900,000. نروحوا لهذا القماش هذا فيها quatre couleurs. كاين عندنا هذه blanc cassé فيها بالروج وفيها بال vert dégradation في الكتان. Voilà كيما راكي تشوفي اختي صدر بالحور حاجة ما شاء الله. واللي تحب ثاني نعتلها ب les photos، كاين ثاني les photos. كاين عندك هذه في ال bleu ciel. Voilà كاين عندنا هذه في ال rose، شوف هذه في ال rose باهيه ثاني الله يبارك، صدر خدمة حاجة ما شاء الله. كاينه ثاني هذه عندك في ال doré. Voilà شوفوا ال doré تاعها كيفاش جاي قماشها perlé ثاني، même la perle هذه ما طيرش اختي بربي ان شاء الله خدمة فيني. شوفي الله يبارك جاي évasé حاجة ما شاء الله ربي يبارك. كاين عندك هذه في ال vert d'eau كيف كيف 2,900,000، 2,900,000. صدر بالحور خدمة ربي ان شاء الله ما شاء الله. كاينه ثاني عندك هذه في البروكار، هذه البروكار ثاني انا جبدناها من stock، راني درت لكم عليها promotion 2,900,000، 2,900,000. هذه جاية السين في الكلوش البلوزة تاعها، شوفوا الله يبارك القماش تاعها كيفاش جاي. هذا brocart perlé، هذا قماشها ما شاء الله. La couleur كاينه غير هذه برك. Bon هذه هي هذا هو الفيديو تاع اليوم ان شاء الله. هذو هما les modèles تاع 2,900,000 اللي عندنا متوفرين في ال magasin. ماذا بكم الدعم كما العادة في la vidéo. بنزيد ان شاء الله الجمعة نحط لكم فيديو ثاني واحد اخر ان شاء الله، ولا السبت على حساب الدعم تاعكم راهي بين يديكم. هاي السلام عليكم.